فوتي. لك عمي تعي فوتي، لا تخافي، تعي. فوتي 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 عادي ولا ليه؟ عادي عادي. طيب شغلي. مين هي ابو عصام؟ طولي بالك شوي. قلي. لك شو فكرة انت يعني؟ شو بدي فكر؟ على اساس مو عوايدك يعني. لك هي وحدة عندها قصة، بحكي لك اياها بعدين. هلا ابو عصام بدك تحكي يا اما بمشي من هالبيت. لك وين رحتي انت؟ لك هاي المخلوقة رح تصير مرته لواحد انا ضامنه، كلها كم يوم بس بدي طب عندي بالبيت، فهمي بقى، بعدين بحكي لك بقى سعاد. شو فهمتي من حكيه ياما؟ مثل العادة، امتى كان يفهمني؟ بكره بيطلع من وراها شي مصيبة. لا بعيد الشر، الله لا يقدر، بس مو مبين عليها هيك. لا تخافي الا من هدول. ما بدي عمو، الله يخليك. بدك تصالحي اخوكي، ليش لعمو؟ لانه هو ما رح يرضى. لبن انا بعرفه كثير منيح وبعرف مخه، رح يأذيه للنمس، والنمس ابن حلال، ما بدي اياه يتأذى بسببي. وكلي الله لك عمو، الله يرضى عليك، لا وكلي الله واستهدي بالرحمن. شوف يا عمو، اول شيء بدنا نشوف قصة افارو، شوف اذا كان مسجل هذا الجواز هي بالمحكمة لما لا، وبعدين الك علي غير تتجوزي بكل معنى الكلمة، واخوك كمان رح يكون حاضر. الله يخليك يا عمو لا تشيب، انا بعرفه لاخي. معلش عمو معلش، الله يرضى عليك، خلص انت عادي اتكلي على الله، عادي ارتاحي ارتاحي، انت هون ببيتنا عادي عادي، ما تاكلي هم عادي. اللهم لا حول ولا قوة الا بالله. اكلتهم كلهم؟ ليش؟ لا. شو اسمه ابنك؟ ما أنا ابني، بس فيك تقولي ابني. شلون يعني؟ زعلانة. هذا ابن ضرتي الله يرحمها، بس بمثابة ابني. الله يطعمك الخير. تسلمي لي، طعميني طعميني. كمان هدى مو معكم؟ قولي على قامتي. هدى، يا هدى، وين اختفت هي؟ يا هدى، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملاي كمان جوا، يمكن أنا بعرف وينها. يا مرت عمي، الله يستر، ليه تاركة الباب مفتوح؟ منيح اللي تركته مفتوح. هدى، يا هدى، وينك بنتي؟ عليك. استهدي بالرحمن يا بنتي، استهدي بالرحمن، الله يرضى عليك، طولي بالك. والله قلبي قايل لي انه عصام بده يرجع ويرجعها معه. يا رب يا رب بترجع لي بنتي. لك يا بنتي والله محروق قلبنا عليها اكثر منك ب100 مرة. استهدي بالرحمن. سارة قومي غسلي لها وشها، خلينا نروح على البيت. هاتي لك بنتي هاتي. خليهم معي مرت عمي، الله يوفقك. حبيبتي والله حاخذ لك اياهم معي على البيت، خلص اتركيهم، قومي غسلي وشك خلينا نروح. خليهم معي. الله يرضى عليكي، والله حاخذ لك اياهم معي على البيت، خلصنا بقى. قومي حرقتي لي قلبي. يلي بده يتحدى هي الحارة من قدها، في مين بيحمي الدار وبالحق يصون حدها.